سجاه إجابة الجبال بجهل كريم جليل في كرام وذلات كريم جليل في كرام وذلات فجمع رسول الله لا يتساهل فجمع رسول الله لا يتساهل إجابة يوم القيامة أن يكلم المؤمن أن يهلك ولا وسيط يزول ملائكة تجب بالنسبة له وقال أول ما يجون يقول جواب يفهم فتح لا يجون الموجي يزول ملائكة تجب إلى رسول الله إلى بطل الإسلام إلى بطل نجيب كل شيء هم لا بتأثر بوجهه لا تقول إلى بطل يوم القيامة المسلمين وجه النبي الذي أجد كما وجه النبي الذي أجد وسلم واجب كل الجوال جوال وفاتي سيادة جل متيان جل مالك وسجوتي إن أبو بكر قريب له فاتي فاتي دمارة يلا المسلم جل أبو بكر تدور كل ذي جواز وفاتي سيادة جل متيان أبو بكر جل طيب القيامة يقول كما تبادل إجابة الحمامي وله كما تبادل إجابة الحمامي وله وصادق الواحد يوم تبادل الوالد أجل سيدنا لزوج لبوجي وموجودي كتير في الدنيا أقول من بيت الولد وأقول رجل يوم القيامة الكمال الوزير كما على الولي الإسلامي لما يرجاه كما على الولي الإسلامي لما يرجاه وسلم الله سبحانه ربي وإنجل لنا جنود يجل ملك تجيبه إلا سبحانه وتعالى وفعل كما رأيت من فوز والما تدور كل شيء هيا أبو وكتب الله في الدنيا أبو من جسد ولا تأم فوز ولا سجود يوم القيامة أكرم المسلمين كما كثير هيا عين كل ليلة كما كثير هيا عين كل ليلة كثير فيا يقول وتولى للجهاي وتنصرنا فلا تنصر لدينا سوء كما كثير فيا أي كل شيء كرم المني ما يدا إجابي محمد كرم المني ما يدا إجابي محمد كرم الميت والقرآن إلهي محمد كرم المني يا جلالا بحرمة محمد الزمان تجينا كلها لا يتساهل الزمان تجينا كلها لا يتساهل الزمان تجينا كلها لا يتساهل زجاج إجابة الزمان بجسيم ومن ولا من سفر ولا أتيه لا شيء شغلنا على من براجنا براجل أوفالا قيل صلى الله عليه وسلم قال من مدح لي بيتا أو بيتين كنت له شفيعا يوم القيامة كلا نكبر على كل يدنا أفضل إلى فربنا بركة بارلو شوقها ترى ولهذات كرام ولم الدعاء في
nafa min bɛ to a la ani loodu la min bɛ to a la ani hatara den tiba nin dɔn ala ti kɔngɔ bɛ jamana hatara tɔ nafa min b'o la janni bɛ si la wuluba fulo hakɛ min bɛ a diɲɛ kan wuluba bɔ hakɛ min bɛ diɲɛ kan ani nafa min bɛ to a la janni bɛ si la ma hatara derati bayi kan nafa min b'a la ala tɔgɔ ko ɲuman bɛ tɛmɛ hatara ye nafa min b'a la kila la sahibo dɔ bɛ yen dafa ko abi hurairata radiyallahu ta'ala anhu abi hurairata mo kila allonga balati على حديث سيادة أهل متكلمة على حديث أبي سهر أكو أبي هريرة كان يقول لا أكو صلى الله عليه وسلم إن لله ملائكة سياهين يلتمسون مجالس الذكر فإذا أتوا عليهم خافوهم بأجنحتهم إلى السماء أبي هريرة قال كلا صلى الله عليه وسلم ملك دول أتى بلو بارد ملك والبلو نامن على توفولالو سيكلا نيجي أشوف ملك ولا ناستاتي كونو وهو اللي بيتكلولا إذا سيكلي تسكيا بلو إذا أتى لا توفولالو إذا أتى أتى حتى سيان تيبو نوان تيبو كوان دولا